يوم حب سعيد عليكم جميعا. عارفة انه طبعا احنا ما بنحتفل بيوم الحب او الفالنتاينز داي، بس مش غلط انه الواحد يذكرك بوردة من بيو بوتيك واشياء لذيذة نتذكر بعض الحب حتى لو ما احتفلنا. يعني هذا الهدية من وجوه، ايش مكتوب؟ Dear Mihira, we wish you a happy Valentine's Day to you and your partner. Enjoy your little cheat treat. Scandal من جان بول كوتيير. Pure Excess من فاكر وبان برفيوم. هذا أهم شيء. بوب كورن. اليوم العشاء في ضيافة الست لولو. ايش طابخة هي اليوم؟ على اساس ما تجيبها. هلا هاي ما شاء الله دخل علي. هابي فالنتاين رنا القاسم. على طول ما راح تستنين على العشاء؟ لا هذوك هذوك. اوكي انت خبيرة التذوق. اوكي التذوق الملح مو مضبوط، هتزعل منك لولو. هذا انت سويتي براوني؟ اوكي هذا براوني. ايه اللي عملته جينا. حلو. هذا فانيلا كيك بس مغطى بشوكليت، يعني تقدر تقولي العب يلا. رائع الديكور. خلوه هابي فالنتاين. طبعا لمسات لولو وفي التفاصيل كل شيء احمر. حبيت الفراشات. نعم والزميلينج اوف فالنتاين ده اللي هو زي عيد الحب كده. عيد الحب ممكن اجيب مثلا هديه على التواب. التواب؟ ما معاش بيحبني غيره الصراحة. عيد الحب برة انه عادي خالص، ممكن واحد يجيب هدية لامه عشان بيحبها، يجيب هدية لعب تواب عشان بيحبه، انما برة انما هنا لازم عيد الحب رابطينه بواحد وواحدة بيجيبوا هدايا لبعض. الله عليك والله. وانا في عيد الحب ان هم ليه اسم تاني. مرة حضرت عيد حب من غير واحدة؟ كتير. عملت ايه بقى؟ ما عملش اي حاجة، خدت نفسي خرجتها وجبت لها ورد واكلتها كشري وخدت بعد وروحت. مع نفسي كده. وكلتها كشري وجبت لها ورده. اقسم بالله. والله. طب ونفسك كانت عامله ايه لما راحت؟ كانت مرضيه جدا وفرحانه جدا. بجد مشيتها على النيل والله، حتى كانت بردانه شويه.